بيت حلال زي كشة جلد، طرصة سنون، دهشة عيون، فكرة عرس تجبرك تمشي عليها، تطلب إيديها وتخطب. وسرحت في لمة رجال لابسين عمم طالبين إيديك. كنت قايل عقدي في ساعة العصر، رصاصي قد قلب الحزن، والناس تبارك بفرح زي تقول ساعة نصر. مبروك عليك ست البنات، إن شاء الله يبقى لك عمار، بيت مال وكمان عيال. دي يا ناس بيت رجال، دي يا ناس بيت حلال، حورية وأمان. دي زي زغرودة تحلم بالرحب، مفنوسة في جواي كلام من الورق، ريحة بخورة وصندل. دلوكة وتبشر بالعديل، سيرة وتبشر بالهنا. وفجأة ماتت في جواي. انتهى زمن الحنان، اندسر صوت الطرب، اتمحى الود اللي كان كله من زيف الوعود، كله من قسوة ظروفي وحظي المكندك بالفراق، كله من قدر الزمان، كله من بيع المشاعر بالقروش، بيع المودة من غير تمن. الفقر ما هو عيب، الفقر ما هو عيب، عيب اللي بيبيع بنته لزول فاكر انه بيستر، بس ما عارف انه ظالم، بس ما عارف انه ظالمة وبيجبرة تنسى زولا كانت تريد وتعشق، شان مظاهر من وهم يمكن يزول ويصبح عدم، قرش البسد نور النجم. حلفتها ما تقولي لي انسى جوهك، اقفل الابواب وراك، عشمي فيك حد السما، صبرت بيك حزن القديم، استرني من خوفي الأليم. بني مرة يشقي لك، خليه يسرح في جواك، يمشي زي أفلاك معاك، لكنه ما صادف هواك، زيه زي ذنبا عظيم استغفرت منه بالرحيل. بيت حلال درتها وحبيت، خدت لي زمن الجفاف، صفرة مطر تنزل رزاز، حكرتها بين رموشي ومغلتي، جوا في عيني أنا بس خوفي من أكتب رساك، أدفن هواك بعد ما شلتك فرح منساب جوا في دمي أنا. فارقتها وأنا داير، وصلي عارفك ما حتبكي لي، لأنه فرحي ما بيتم، وما كنت قايلك بتمشي وتفوتي من سكتي. عافي لك كل القسى جبتيه لك، كل الحنين المات وراك. امشي خلاص، ما باقي لك جواي شي، امشي خلاص، ان شاء الله يقدر يسعدك ويقدرك ويشكر الله كل صباح انه اداك انت ليه. بس اتذكري خليك كمان متأكدة اني ما قصرت فيك او مرة واحدة قسيت عليك. عافي ليك واحفي لي، ليك دربك وبرضه لي، ليك دربك وبرضه لي، وتمتد الرؤيا بعد الرؤيا إلى الأبد. محمد أبو القاسم محمد سليمان. حصريا عن الجروب الرسمي للشاعر محمد أبو القاسم محمد.